بسم الله الرحمن الرحيم. أخواني، سوف أتكلم اليوم عن نبتة شقائق النعمان. هي متوفرة كثيرا الحقيقة عند العطارين. هذه النبتة لها كثير من الفوائد، منها الفوائد لموضوع الصدر وموضوع القصبات، فهي تزيل ضيق النفس وتحسن كثيرا من مشاكل مريض الربو، وتنظف الرئة من البلغم، ولذلك تحسن عمل القلب، لأنه الرئة والقلب متلازمان. إذا تحسنت الرئة تحسن أداء القلب، لأن القلب يأخذ الأكسجين من الرئة عن طريق الدورة الدموية الصغرى، أي البطين الأيمن، ثم يعطيه للبطين الأيسر الدورة الدموية الكبرى فيوزعها للجسم، وبذلك يتحسن مزاج الإنسان وتحسن كل أعضاء الجسم. هذه النبتة الحقيقة لها دور آخر في مسألة تحسن المزاج كما يقال، لأنها تساعد على زيادة فرز الناقل العصبي اللي يسمونه هرمون السعادة، فتحسن مزاج الإنسان كثيرا ويزال عنه القلق والتوتر ويهدأ. وكثير من الناس لا ينام، فهي تبعث على النوم الهادئ. أنا سأذكر ذلك مفصلا إن شاء الله في صندوق الوصف، ولكن دعوني أختم بخلطة جيدة للصدر وللأطفال، وخصوصا لمسألة السعال الديكي الذي يصيب بعض الأطفال، والذي لا يستطيع الطفل السيطرة على التنفس، فهذه معالجة له ومعالجة لجميع مشاكل الصدر إن شاء الله تعالى. نبدأ بشقائق النعمان: زوفا، الفراسيون اللي هو المريوث، البابونج، الخزامة، المليسة، اليانسون، الشمر. نقوم بخلطهم مع بعض مثل الشاي، كوب قبل كل وجبة بالنسبة للكبار كمعالجة، كوب واحد باليوم كوقاية. بالنسبة للصغار ما فوق سن السادسة، أصغر كأس قبل كل وجبة محلى بالعسل لمن معه مشاكل في مسألة الربو أو الصدر أو الرئة أو كما ذكرت السعال الديكي. هناك أيضا أخواني بالنسبة للأطفال الرضع الذين يصيبهم مغص وسعال وإلى آخره، فهي أيضا آمنة إذا خلطناها مع اليانسون مثلا والشمر وقمنا بغليها وأعطينا الطفل هذا الرضيع ملعقة من هذا الماء، ملعقة كبيرة مرة أو مرتين في اليوم، فسوف يعالج من مسألة المغص، وأيضا يعالج من مسألة السعال وإلى آخره وقلة النوم. سبحان الله، لها فوائد عظيمة جدا. أسأل الله أن يشفي كل مريض، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.